أعوذ بالله. غلط. أوعي يا بنت. تعالي هنا. تعالي هنا يا بنت. تعالي هنا. تعالي هنا يا بنت. أنت يا بنت. يا مس هدى. امسكيها يا مس هدى. أنت فين يا مس هدى؟ امسكيها. أوعي تطلع من البيت. أوعي تطلع من البيت. يا بنت. تعالي هنا يا بنت. حكيم عرف ده هيقتلني. ادخلي ادخلي تعالي. انتوا يا بهايم اللي هناك. يا بهايم. حرام عليك. زبريه فوزيه. خشي خشي. البنت دي خرجت ازاي؟ سهتني. سهتك؟ سهتك كيف؟ والبهوات كانوا فين؟ فين مروان وحسن؟ مراتك كانت عايزه تموتني. كدابه في اصل وشك قاعده تفرك وتحرك ما قدرتش عليها. كده يا عمي؟ حبسني كده زي البهايم؟ عايز تجوزني ابنك بالعافيه يا عمي؟ لمصلحتك. انا اضرب مصلحتك. طب ما تعرف مصلحه ابنك الاول. ما اسمعش منك كلمه. مش عايز تسمع ولا كلمه ومش عايز تسمع ولا حاجه غير عقلك وبس. اللي عقلك بيقوله لك وبس. شايفنا كلنا بنقع قدامك بناكل في بعض. كل ده بسببك يا عمي. اخرس خالص. ما اسمعش فيك احس. فاهمه؟ انت مش عايز تسمع الحقيقه. بس انا عايز اقول لك على حاجه بقى. ان البنت خلاص بيقع. ويوم ما هيتعدى هيتعدى على دماغك لوحده. اغرسي جبريه. خد البنت دي طلعها فوق اعبزيها. مش قلت لك امهم رضعاهم غل؟ ما كنتش مصدقني. ايه انت قلبك اللي مليان حنيه. يلا ما اسمعش حس ليكوا. يلا قول يا عم. هو انت صحيح هتبني تراب جديده؟ تسالي ليه؟ يعني عايز اعرف بقى هتاخد لك دي فيها كام فدان؟ هقول لك انا على حاجه. هقول لك على رايي. حلوه اللي على الطريق دي شرحه كده وهواها هيرد الروح. بس يا ترى بقى القبر هيشيل معاه كام قراط؟ قراري يلا يلا.